السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كيف نتوما؟ مزيانين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم لطيفة بعزه. رجعت معكم هذا النهار بواحد الفيديو، ان شاء الله يجبركم في احسن الاحوال وصحة جيدة يا ربي. نهار جديد وفيديو جديد. هذا النهار نحضر معكم واحد العصير اللي ساهل اقتصادي وكيجي قمة في المذاق. يا سلام يا سلام، غزال غزال بزاف، الختوريه والمذاق يا سلام. خليكم معايا وندوزو بالطريقة والتحضير ديال هذا العصير اللي كيجي اكثر من رائع. شوفوا كيفاش كيجي، شوفوا غير اللون ديالو كيفاش نواه. بسم الله على بركة الله. نبداو. عندي هنايا واحد اللتشينه، وعندي تفاحة، وعندي بنانه، وعندي خيزويه، وعندي واحد العلبة ديال الياغورت ديال المذاق ديال الخوخ. هنايا اول حاجة غادي نقطع ديك الخيزويه حيت منقيه ومغسوله من طبيعة الحال. غادي نقيها وغادي نديرها تسلق. ما غاديش نسلقها بزاف، غادي نسلقها غير نسلقها حيت ما لهاديك باش كيبقى فيها هذيك المذاق ديال العصير ما تجيش طيبة بزاف. حتى انا قطعتها رقيقه باش طيب لي دغيا. هنا نزيدها غير شوية الماء، واحد جوج كيسان ديال الماء، قياس واحد جوج كيسان ديال الماء، وغادي نديرها وغادي نخليها تسلق. وغادي ندوز هنايا اللتشينه ديالي راني قشرتها، حيت القشور كاملين داك القشرة البيضاء هي نقيتها منها باش ما تبقاش تمرر لنا العصير. وصافي. وغادي نقيلو داك العريغات اللي كيكونوا في قلب اللتشين باش نحيدو له مزيان حتى هو باش ما كيمررناش العصير. وصافي. صافي. من بعد ما نقيت اللتشينه غادي نقي تفاحة، غنحيد لها القشرة وغنقطعها حتى هي. صافي. هاد التفاحة ديالي من بعد ما نقيتها وقطعتها حتى هي، غادي البنانه حتى هي غادي نقيها ونقطعهم، حيت هذاك البنان اللي خص نديروه اللي كيكون طايب مزيان باش كيجي في العصير المذاق ديالو زوين. وصافي. هذا ما كان. هنا غادي نزيد داك العلبة ديال الياغورت لا دانو اللي بالمذاق ديال الخوخ، وداك الخيزويه حتى هي. الماء ديالو راني درت في ال congélateur يبرد لي، حتى العصير ديالنا ضروري خصو يكون بارد. صافي. من بعد ما درت ديك العلبة ديال الياغورت بالمذاق ديال الخوخ كما قلت لكم، عطاها واحد المذاق غزال غزال بزاف ولذيذ صراحة. هذا العصير خصكم تجربوه ضروري، تردوا عليا تقولوا لي كيفاش جاكم. مذاق صراحة لا يقاوم، احسن من العواصر اللي كنشريوهم من برا. هنايا عندي جوج معلقات كبارين ديال السكر عامرين مزيان مزيان. الحلاوة كتبقى اختيارية، الا بغيتو تزيدوا بغيتو تنقصوا. صافي. هذا ما كان. هنايا ديك الماء ديال الخيزو من بعد ما برد لي درت على الخوي ديالي، وغادي نميكسي كلشي. انا ندير غير ال bras mixeur، نتوما ديروا اي طحانه كيطحن لكم مزيان، حيت انا هذا صراحة كيطحن لي مزيان كلشي كيطحنها به مزيان، هو اللي كيجيني عملي احسن من ماشي احسن ولكن يعني عملي صراحة، ما كيتجبدش عليك الكيسان والروينه بزاف. ديك الكاس ديال مونينيكس شكون بحالي كيعكز يجبد داكشي. صافي. هذا ما كان. كيطحن صراحة مزيان مزيان، تطحن لي مزيان. شوفوا العصير ديالي كيف شنو هو خاسر. شوفوا كيفاش العصير خاثر، وانا هنا باقي ما صفيتوش، ولكن تقدروا الصراحة تشربوه بحال هكا غير على ود الوليدات اللي كيبغيو يكون مصفي. صافي، حيت ما فيهش بزاف ديال هاد، تقدروا تزيدوا طحنوه وصافي. شوفوا كيفاش هو خاثر، وزعما بصراحة مطحون مزيان مزيان. صافي دابا غادي ندوز نصفيه وهانتوما معايا. هنايا جبت الصفايه واحد الاناء اللي غنصفي فيه، وغادي نخوي العصا ديالي تصفى مزيان مزيان. ما خلاش بزاف ديال البقايا ديال العصا، زعما ماشي بزاف بزاف، هانتوما كتشوفوا، هانتوما غير شوية. هنايا عندي واحد ليطر ديال الماء، غادي نبقى نزيد على ديك التخت ديال العصير باش ما يبقاش فيه العصير، ما نضيع والو. وصافي هذا مكان، هانتوما معايا حتى نسالي العصير بالصفيان، وغادي وهانتوما معايا. شوفوا العصير ديالي بعد ما صفيتو وزدتو الماء خاثر، واخا هكاك باقي خاثر مزيان. هذا القوام هو اللي بغيت انا. هذا العصير هذا حصلت على جوج قراعي ديال لتر ونص، يعني تقريبا 3 لتر ديال العصير. شوفوا كيفاش جا رائع رائع بزاف. هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش بواحد اللايك دعم للقناة باش يوصلكم شي اشتراك، باش يوصلكم كل جديد. الى عجبكم المحتوى اكيد كما كنقول لكم دائما، شوفوا لي العصير كيفاش هو رائع رائع. انا كنقرب لكم العصير باش يبان لكم القوام ديالو. صافي، وما تنساونيش بشي تعليق ديالكم الزوين. وصافي خليت لكم الراحة والخير، الى فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامة.